السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسول درا في بعض كنيك تحت نجتن تقوبك نقصيني أرسي جاقول راقي مسحس أمونو هبه نسمع المرق اللي فرنساوي هوايتكو أو اللي نسمعه وركت أكني أساكنا أمونو هبوتنيه مدبال هرقي ما السودان النهار سيملا كرسي سرماني كيدا دلبودلو السودان رات حبليم إيش دقنا أكني حلو أبو كوسكتين داقي مسحس داقا ديه فكوتو أرسيه داقو أقبوتي أمونو هبه نسمع المرق اللي أساكنا أمونو هبوتنيه مدبلا فرنساويه أوليته إنويا أرنولو جيلو أكني ويسو كدر أولي نسمعه وركت كنيكاك هرجمية أتوكل أفحى جدا كيسي تلوك بيت ملكها إنويا مسكر دلي محمود علي يوسف جيتمك أكني أسوق فرنسا كجبوتي لا أوليته توي أسبيه جحي أرنو جيلو تجحا إتكي أولي نسمعه وركت باهيه باروها بال أكني أتبسمية Monsieur le Président de la République, أتوكل كتبا أكني أي حمة ما أوليتي تهو أرحيه فرنسا كي جبوتيه أمونه فنتا ما يسندبانا ك ينهي فانتارو كي سوتلو كبتي ينهي عند في باسيسونه فدمي تامها أقول يعني أكني أكسسمية أتونا كادو كو جبوتيهم منو سنيل على كادو كو أبتشتريتان أجحلو أرحيه فرنسا كي جبوتيهم منو فنتيني هنسيت اللي كبيت عند في باهو جبوتيهم منو كي حكومة أبتشتريتان أجحلو نبى ما يسكو يمكن عدو سمية أتوه جركك نهرت ويسكودر أوليته السوق يعني هنسعليه أبتو كادو كنبى ما فاتولي ينام أكني يمية أتوه جمد الكادو كوزك سنيل على كا كهيميته يعني هي فردية أفرد كادو كو قبكلوه كاي حينهن أدره أدلا فدمتم أبي لمه أيتكما أكني جحمية تنا كادو كو أرحيش كبال سنديوه إيانام إي قبوتيه أمونو كو فرنسا كي قبوتيه أمونو فنتا مقوادو لنهنهن فانتارو عند في باسي سانمايا أتونا كادو كسيتلو كبيتوادلو مقوادو الأرحيه فرنساويه أولينيه مدبا قبوتي حكومة الليه أبا هيتيتني تنتاما بيكلانا عند فيلو كويسو كدربانا هنين جحلونا ممردوفوه أسيسكا بسوحانا مهتيالا أكبال سيني اليوهو إيانام أكيني إيما قبوتيه أمونو هبين اسماعيل اللي عمر قلي فوحل أي حيهنيان كتبها الدلديا بهيان مرحلو أتوكل كهبلو هاي تنينا هجبوتي كفحاجة دا كيسي تلوك بيت ملكها أنويا محمود علي يوسف جيتمك أكني السجمية بارو هبهن إسماعيل مرجلي كازوكو تموركت كاك هرجي كاكوكو إيه أرحبكم نبل إيانم إيه تمح كبارو يو كوكهروبيني هني فاردكي اللي حبت علم أجورال مكتاه تنحكادو كبتاتني تنتاما عند فلوكو لما مردوفو سك بزو هايتو هو أجابوتي حكومة دوغا كوكو تنمي أيتكم كاكيانم أكني إيما. mais surtout de mon enthousiasme et de ma détermination pour ce faire. Vive la France, vive Djibouti et vive l'amitié franco-djiboutienne. أتمكن كهبلو هايتنينها أوليني سماعه وركت كني أمونها بين إسماعيل مرجل الأطب سما فرنسا أولي تجبوتيل توي أسبيه جحيا أرنول جيلويو أتوكل بارو هبكادو كو يابيه سن العركة إيمه فرنسا كي جبوتي فنتيلي هي عليني ساكوي مع أربعة كبها إيانم أكني إيميه توكا كني نما بارو إنكي كنت تسجل ملتامي تكاي ويسكت جبوتي حكومتها أبتحتي تنجح لتكادو كويس قدري فرنسا كأولي مدى مجود العقول نهيكي أبانا هين انت مجراكا أساكو ما حكا سوغيني هم فانتاروا ورفايني كاتيكتوه جراكا نمدا إنكي لوكتري تن عاقوكو أكعسموكو أكني بدأ إسبارو هبا أتوه كلا رسيداكو كني هني هنداكو توقع حقيتك نهار سيملكها إنويا مسكر دلي الحج عبد القادر كامل محمد معرله تن إرجع وكله لوكو تقول رفناها أكني هاي ستي ملاك أساس صبحي تقررك كيفنها هاي ستيه أتوه أرحيه تقررك بالحفنة تجراه يعني جتاي بحد كسجينكي تامك أبني جوري اللي كناكي هنا مكادوكو أتمجي تكويس قدري بحك اللي حبته مقتونه فردين بتحترمي إسنتي يبلو أكني معرلة إرجع وكللوكو توكفنا كهاشتمية ملاك اللي تونكادو كجتكوسيت ملاكها إنه يمسك دلي حسن عمر أكين كادو كاليه جيتي مك أسوكتي
تنحكادو كو جنرال محمد علي الطاهرو الدقيت مك أكني السجمة أتوقف فنا قديت نتان إرجتاي تما إرجع تمكن كهبلو هاي تنينها بالحو أكني تمكن ويسو كدري عرم عهني ينقرايو بالحو هاي ينتاي تيني تتارجوير رسيكاس لي مكابونويو إنكش كني توكل كني شيء عرم عقرايو أبدي أتوقعك تمكن كهبلو هاي تنينها ملاكا معرلتن إرجع وكله لوكو بابرتو بالحو جتا أي بحد كسوجينيكي نجاي تنيه تنداي كعب كلينتي بابروت جراكا تمجيتا يسمتي هي تمجيتي بحا تعمله هي يوم مراكي كاكا تنقرويه أتمكن كادو كان اللي شيء جيتم تما تقول يبرفه إنه ويا مستقدلي عبد الملك محمد بنويتا أكنيه تنه كادو كتقولي لك كاكا مجلس بها إنه ويا عمر حسين الدقيت مكاسوجيه أتوه كالكاد تقول الكاد تنه ميتر أنتكي سعلها إنه ويا كلنا العدي شحما إدقيت مكني السجميتون هكذا ديني تتارجو كيرسي كسلي منجح جيت مك أسوكتي هي أجد زندر ماري وكله لوكو تمجيت الأكني بابرو تجرين ميجي جيتك بحكي ويش قدري تمجيتي مجو وادلو أرحي مدر ددل كيتون هكذا المحاجي عن رفي بحته تجوري لك كي هو يش قدري كده تبدي أرجوكو أتوقف فنكني هايستني ميجي أتمكن كهبلو هاي تنينا جتي بحكا جبا كليني هرا تهتني هيك تنجد بركادو كل حبوتو أدي ساكو جبا كليلون وهو أكل كني التنيما أكعرك أرحيت اللي محاجدة عن رفي باسي سانا جبوتي كي قال في فنتا جراهيني ينجتك فديه أتقول كيف الحفنة جراهيني ينجتك تقول حقيتك مجوا دول تقوليرك كي مدور دليه وادول إسمه ليجله كدتو دي عليه أتونا كادوكو رسولو مدور حاجة عن رفي وقته تمجيتي كادوكو كدفلت كني ينمي تونا كادوكو عصبة سياسة يبارو هبوي سكودي أرحت كهاي هي ركا كاي إسام هديني وادلو وزارة تكني أرح دكسي ينبارو أبايا أتوه جرا كادوكو تمسياسة أرح دكتو عن رفلو كادوكو سكودري أرح دكتو تمجيتي كدفلت كني أني اللي أتوه كلها رشيدا وجوكو أرحيته جمد الله ملاكها نهر سي ملاكها يا مسكدلي الحج عبد القادر كامل محمد أكن نكاتنا عفر فلتوكل يبتمي ملاك به يبسي ترلي أقول أبن بالحكي هترنه حدود كادو عندي من هتتر النماء وهو مهم جتا نجاي بحسين كي بحسين محاجة دي كهنا ميتمي أو يكن نبلمي جتي أو يا جبك له نما جبك له هي تبرعت محايتكي و نما هتكوش هنا يعني من كياني كبهنيه وهو محا أيسا ننو أكيكي يما تلسك أجي تفكي ملي اللي دنيكي مونها بشي كادو دي أما جيتي فكي من دي فرقسوجي وهو كاكتنمي أوي نارجيمي هي أجيتي مانجومبي مانجو وقتي بي مانجو لقعبي لا جديتي أبارو هاي هان جديتكين كهي ومنها قليكي وهو الحمد لله جوكلنا هي أيسا تكوي تم حايتكي جيت فكيني قدري منقوم جيت عرق حلي عداقة حلي سلام كاد أما جيلي برتل دحرشتوتي أمريكادونا فايد كاد دجيلي تهو أرحمي تقري إلى بالحوتك أمتك جيتها فايدتك هو فايدتها أساكونا توكل جيتو نكو جيتك على الجحاي تاميتاي كهتعبا توكا أنا يتمكن لبكو سكتيني من نهار سيملاك هنو يا مسكدلي الحج عبد القادر كامل محمد أيتون كادوكو جيت التني تمدوكي تون كادوكو أتوغوريرك كيا أما الدرد دلي وادو إسامولي يلوه رسيونتها أما جوادو تمجيتي أكدتو دي عللي أرحكني يابك السجما أتوكا رسيلاغوكو عافية حاجي داي دمبهني هنداغو أكني تنمي بل بلد دكتوريشي كل مقاعسيني هي توقع إتي كل يركون تموي إلا لحتم يكهني هن أرو أكني اللي دايلين تمايا أريد اللي هي مدى باي بيدياتري اللي إرجي هانا عند فلوكوي سكودر تمكن لي تمدكترها يرجيني يه منقولو تني دايلابي اللي تني تنحكادو كو دايلي وادو الفردي متى تني منصوفا كي أدوابي إنكي هو سكودر قولو هو اللي هنيه بل هنا يجبوتي همونكو من درد درجي تيم يا هي برادي مريه دايلو إنكي هو سكودري
قد بابينها دالكا كي عدري وادول كين دقراي هاي تامكين كلسونه هو دايلي وادول كادو فردي متان كين هبونه هو تما دكتور كدفرت كيني ينمو بل كاشي كود دكتور افتو حايتكي وريدايلي دايلا كلها ايونتي مانجي اد دايلي معاها دايلابي كويسو كدري بريد تولستريستان دايلابي سي ساعة تلتا محتماتي يا اكني مانجي اللي جيتيم تمايا بياكتا يعني هي مرة اللي ناقصون هو يسوق كدري بول تكيهتنيستان كعادودي اكني اللي جيتيم تمايا اتمدك ترسا كله يعني هي ولوباهو هو يسوق كدري حكومة تجبت حكومة كدام كهمحلتي مدي عافية وزارة تحت حائتكي الركيك يعني هي النظام كهاي منصوفاي دبابل تنهجاي دايدي وادوكو أيون تويس كدري عافية حاجة أيون تقول سبع سيسونه تمام أقول أرحل كاك هني دكتور أكني أتمكن بقول هاي تنام ميديسان شيف يعني هي أنسال أكني أتمام ميديسانه تقول حائتك تمضى إلى بيت تقول حائتك تكلي دا قوي سما ورينا أكني هي تمسيه هذا يتوسيني العركاد كو تما وكبريتك بياكي تهية وحقتك نملسي هجدي بياكي تكسوكتي هي مدة ليستنيستان ضيلا مجناي ويسو قدر لم تيتك أجمع سوجيني هي أتمدك ترى ويسو قدر تحق لها وري حاجي دوقة هاي تملي لدا لسونو فردين متمدرك كني هنين دكتورة أتو بيكي جمدل توكي فنا هاي ستي هي تساكو تما وكبرتك ليستنيستان ضلك تاريخي هي تون نحكادوك دايلي وادول منقوم كني تتيه أبين ميجي دوابيك فردي متنكادوك أدل اللي جيتم تاها تما دكتور كي دايلا باي دكتور التامي تتكين كيه مسبوط وهو تنم آكن مي عدوس أتوه كلا رسيلاكو كني هني هنداغو توحا اتكي عنداني تاكيان فكاكا حاجي داي مروكو وقتا هني هنداغو آكن مروكو طبعا كين مهاي تهد هويسو كدير افريكا هوادو يكي هني هيان انا كراتيان غلون هو غبوتيشي افكا معرلي تنيرغا كني توكي فنها هاي ستي اتميرغا توخا اتكفو حتى عنداني تاكيان فكاكا ملاكها انو يا مسكدلي حسن محمد كامل كاجيتيميا اكني هتو نحكادو كو افريكا ها انكيتينو هو اتودتادي أسعى كادو كدي جيت معها تو كادو أكنو الله إرجع جيولومبيك دي جبوتي إرجع هنا هنا أما ده بيشي سعلها إنه يتمسك الدليل عيش جرت إدجيت متاعها تو كادو كو أبشر حسن كادو تناها أقتل إسبورو كون كتني عايسينها إنه يا إدجيت معها تو كلا مجو حلامي أكن كادو كو مجو ديجري هو دلو جبوتي فقد ما أتما ديجري تو حياتك تمكن تبلين بيك مونج ديجري جبوتي شيء أفكا قديش تنستن حليما كي جاني غانا كيتو نكادوكو اتوغو افاكا اكني تما انا كاربيك بونغو وادلو يكمي تنها فكوتو توغا اتكسا كنو كاكيكي يتاي كوندو يو حربي ميغداي تنكادوك ناتاسيون اديغي هنا هين ديغري ويسو كدر بديغيرو يو مانغوغرو هين هيان حرسا اكني بيكو سو وادلو كادوكا كليه اردي حرسا وادل اكتنها اكليه مانغو غرو هين هيان انا كار اكني أتما ديجري توقع حائتك أفريقيا كما جبارو ياكي أسنة طبعا كي نمي هايتو هدها الرابع من الديزني في المقوع السهيني هني ديجري مروكو أكني اللي أيكما أتوه كلا رسيلا كو كني هني هنداغو توقع حائتك عمراني تاكيان فكاك وزارة تمانكو سيدي سلا أيون تيد دليه فانتينا سيدي سل إرجي هنالا مانغوغرو هني هن أيدكا كان كي جيسيس عمراني تتأبانا أكني اللي مرسيني أتتريا مهدت ويسو كدري تامسين لو عندني تسدو هيان جحلي إسا مهتامي تانا هاتو نهكادو كو entrepreneur حاجي دا تدو ميميلي ملاكي ماكو ويسو كدري سيني فنال دفينا جرسيني كي جمدال سيدي سيفنا باهيني عندني تدقيش سكيني أباك سوغيني مي أسا كنا توغا حايتي كارتروات كي كارتيكاتا كارتسنك حافو تلا كهبلو هايتنينا بركة طبعا كي سيدي حكر متيني هيان أورتو قد ديوادلو أنسو فاي ويسو كدري آلة التتاي قد ديوادلو يستعملين بيانو كي تونه كادو جيتارك تولي تنينا كيم برساني مهتياكيني ادي حلين مي تما هنكي هي حاجة يدروه توقع حقيتي كختارجينينا هوري اسكول مبرتاي اسكولو كفوفو يهو يعني نهينين أدر آكيني هيتوه قراكا مطلو كنو كيما لا يعني هو يسو كدري مقو ماني تقولانا مكا أكين ويسو كدر كل ما نكين جمسانا إسبور كي ويسو كدري منوب بجيرين تكين كل صباحته أتوه نحتني متكين إلسي سنام أكين رسيدا جوكو إلا حبوتو جيتيم تما
réseau national de développement communautaire لدقي هنا هين إجلاي أيون تدري وادل عقاب وزارة أرح دقيسي هايته هي أكيد عقاب وزارة تحتوى حائتك سنيل على عند فلوكني تنجح اللي ما أيون تحاجي ده قبل سنة أيون تكمل بجدين تكل صباحته يو أتمرأ قد مهني هنداغو أهجو عند فلوكو منصور سيتليه أب أيون تحاجي ده قبل سنة أيون تكمل بجدين تكل صباحته أرحت هايتيا أكيد دوما هي طبعا سيبيك اللي هنا هي إن مالي صندوق كني ويسا قدر أيون تخ أرحت هاي تهتني معيكو وزارة تاجا أتو مالي صندوق تو حقيتكي أبوده مالو كاك بيكا إسامه تامي تانا مش سامي أيون تخ أحوك سجينيه أتو يحتوى حقيتك RNDS يحتوى احتكازوكو سنيل عركا أيون تك مربع جدين تقول سبعته رصد الويسا قدر كل حافو تال كونسي دو كارتيل إرجي هنا هي النحاف وتهدلا مرويو مكابونو رسيكاس لي تنحكادوك أجرجان درماري دتني بوليس دتني أسألتي ويسو كدر دولة تامولي هي إدي أنكو مروكني ديسيمتين كل حافو تلايا أتمو مرو كل حافو تال ديسيمتيكي إيكو وزارة أراحت هاي تهتني تان إجلا معرلو سيتا لستامتكا بولا يستاهني هم براديه مرك منوبجي انتو كل سا باسي سنة ممكنني اللي مال سينمية التمكلي يوسف نوحو نحكادوكو كل حافظ المرو خانا مشي مبلغ يلي هي كني جابت معي أنكحتم بوتينكي هدانوكوي سبتكارتيا يعني إمام هدانوكوي دكتور يككي اخترب باي حافظها باي حافتنا حافظ إنكي هدانوكو حافظ بوتينكي كل جحده إنكي من كل هاي سنة مال سنة وعدي مال سنة هي توختي قدم نتنفعه التاريخ وقت مريت برتمي دتميته لك التميتين كادو رند استميت وعدي رند اسي اتها رحمتنا اتحتنا ما فكري نيل باهيني تو كدريكو سكاتيه تمتيا تقولته أوي طبعا كنا ما كرتيلتكي تك تميتمي فو يسجي كيس كو سكاتيه كيسي فو يسجي أساكنا كل كيس كو سكاتيري لاقعتني وزارة السنيل على كا عند فلوكو تنجح اللي تنحكادو كرسي انتي أساكنا كينك معلتنا معناها حكومتك تعم بالاني مشتياتا كدم أني ويتاميه مبلغ يليني كي قمد الله إساموه تامتانا هنما يكادو كمو يسيتين فنحك حسي هنيه أسيتا لك بيت أبتو هنه تنميه وادلو تامتانا مشي نيا آكيني كينت دابمتما رسول أقولك عالن داقول أتبينه عالن داقولك عندي التنيم السودان وقتها هني هي داقول أكين السودان كان نهار سيملاكها إنوبيا عبد الله مهدو جهتو حق التكسين اللي عليك أساكنا السودان كمونه بوتنيه مدبلا يلا كده جنا أكين حلم السودان أيون تاكي حكومتها توه أرحيه راجع يندل دابسانا مايا تنحكادو كوجريكي سايهدين نوكي سانا مايا أكيد كادوك ما درد الويس كدري عند فلكو أقتل نوكي سنام أكيني ويس كدري الله كده جنا تمكن كهولو أيتني نحكي كحلمية عيبي يقولوا لكاي بعكي بلو كرسيتناها فوحيدا بفيرانا ميه ملاها عندي التاني نكهاكا ويس كدري قبسي تقرب هينيه بسوه النمل إني حكومة فريمكا السودان الويس كدري سايحا جيدا نوكسي راجع ينددلا أرح دكسانا مشي أتيلا يلا كده جنا أكني سيني حلم ينام كتاتك سكتني تنين دقيقة ما قدرت نكيادي هرعلقني كتاتين كل سلقة دقيقة وأنا كراتي تنين دال أرحب سيني كناه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.